Ça y est déjà نكملوا على بوزغاله، ندخلوا على تنس ونلحقوا l'Alger دوكا دوكا. واه حاجه مليحه الشماكي انا فيتينا طاسه طاسه نتاع les barrages. قول لي يا رمزي، ننجم ندرح زقيره؟ واش خو ما تخافش الدولة؟ واش التونسي حيبدينا الحبس؟ اصبر شويه، نوصلوا للدار نشريو قرعه حمود ونتكيفوا لها حتى الصباح. شنو هذا؟ صح. يا les jeunes غير activi وقبل ما يصدموا البوليس. إي واش نديرو دوكا؟ نافدين 5 كيلو شريكي لوحدي ولي اللور خير. للور ما تمسخاش على هذا، اوه تندار على الليز هاي بتنقز هاي بتموت. لا لا يا بابا اسمع، نولي خير كما قال لك. C'est très simple. L'inclinaison elle est 33 degrés à peu près هكا. La voiture تمشطوح تيلي pas lourd بين 835 كيلو. بالله اللي هات بك تلحق لنا الكروسه ديالك 160 حقا خمار بين راه نصوتيوها facile. اللي يا صحايبي انا مش قابل بيه. احمد سيدي غنروح 170 ما تبغي. اللي بالله نوليو هادي مش normal بالله. راك sûr؟ هي mec j'en suis sûr، c'est normal نكي غريق بوليتكنيك. اني نسوق، اسمعتوني نهدر، هذه السيارة نتاعي وانا مش قابل تقتلونا باها. احمد شوف خون ريح ما درنا في الهول، قولك حاجة انا الخمة تاعي وتلحق لتماك خون. اي هو bon طلعها 280. OK. إيه هيا نبوجيو مال ما تقلقش احمد، c'est de la physique. اللي بالله سمعتوني، رمزي اخرج من السيارة. إيه هيا شريكي خلينا نروحو. هيا هيا روح. لازم تلحقها ل 180. ما تقلقش يا اخو، نديرها نديرها. ربي يحفظك. شنو غير c'est facile. Accident. يا امي. لو بابا يسمع بهذا الشيء بالله بالله يقتلني. الله غالبة les jeunes، غير نمشيو à pied puis c'est tout. اي وشنو كان دوكا؟ Déjà رانا retard، طونوبيل راحت، انا حايب نعمر، تقبتونا كاع les jeunes. منير شوف ما تقلقش، ضروك نديو الكميه للدار، نوليو على الكروسه، ياك l'essentiel الكميه لي encore intacte.